شهر عظيم قد تسامى قدره وعلى رباه تنزل القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدون الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونواصل بإذن الله تبارك وتعالى في هذه الحلقات المباركة نفحات رمضانية حول بعض الدروس وبعض العبر وبعض المزايا وبعض الثمرات التي إن شاء الله نجنيها من هذا الشهر المبارك. وكنا قد تحدثنا في حلقات سابقة عن جملة من هذه القضايا، ونقف اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى مع مسألة مهمة جدا، هو أن ذكرنا في الحلقة السابقة رمضان شهر القرآن. أيضا نضيف إن شاء الله لنقول تكملة لما سبق بأن رمضان شهر الذكر. هذا الشهر المبارك هو شهر لذكر الله سبحانه وتعالى. وذكر الله سبحانه وتعالى باختصار شديد معناه أن لا نغفل عن الله، فالله حاضر دوما في تصوراتنا، حاضر في مشاعرنا، حاضر في قلوبنا، حاضر في تصرفاتنا. فالله عز وجل غيب وليس غائب. الله سبحانه وتعالى لا يوصف بأنه غائب، الله سبحانه وتعالى نراه في كل هذا الوجود، وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. فالذكر خلاصته هو أنك لا تغفل عن الله ولا تكن من الغافلين. نريدك أن تكون ذاكرا. أعظم أنواع الذكر طبعا ذكر القرآن، لأن الله عز وجل سماه ذكر. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فرمضان هو شهر الذكر، وأعظم أنواع الذكر كما ذكرت في الحلقة الماضية أن تجعل القرآن الكريم، أن تجعل شهر رمضان هو شهر القرآن الكريم. فأنت ذاكر لله بالقرآن، وذاكر لله كذلك ببقية أنواع الذكر. تذكر الله تبارك وتعالى بالتسبيح والتهليل والتحميد النبي صلى الله عليه وسلم، وتذكره في الصباح وتذكره في المساء، تذكره قبل طلوع الشمس وتذكره قبل غروب الشمس. فأنت ذاكر لله سبحانه وتعالى باستمرار. والله عز وجل في هذا الشهر المبارك يريدك أن تكون ذاكرا ذكرا كثيرا، لأن الله سبحانه وتعالى الشيء الوحيد الذي وصفه بأننا يجب أن نذكر الله كثيرا هو الذكر. والذكر يكون باللسان ويكون بالقلب ويكون بالجوارح. يكون ذكر اللسان بأن تظل دائما تلهج بذكر الله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، اللهم صل على محمد عليه الصلاة، وهكذا يظل ذكرك، لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. هذا ذكر اللسان. وكثير من الناس سبحان الله ذكر اللسان يعني قد يوفق فيه، يعني حتى لو لم يكن مستحضرا بالقلب لكنه يكون ذاكرا، وهذا أيضا من قد يغفل عنها كثير من الناس. فبعض الناس والعياذ بالله محروم حتى من ذكر اللسان، وهو أقل درجات الذكر أن تكون ذاكرا لله بلسانك، أن تكون ذاكرا لله بقلبك، وهو أن الإنسان قد لا يكون يحرك لسانه ولا يحرك جوارحه، ولكن وقد يكون مع الناس ولكنه منعزل عن الناس ومتصل بربه جل جلاله. فهو إما في تفكر وإما في تذكر، يتذكر نعم الله، يشكر الله تبارك وتعالى، يذكر الله بقلبه. ولكن الأفضل من ذلك بطبيعة الحال هو أن تجمع بين ذكر اللسان وذكر القلب، أن يقترن ذكر القلب مع ذكر اللسان. فأنت عندما تقول سبحان الله لسانك يتفاعل معه القلب في الداخل، فأنت تدرك تماما أنك تنزه الله تبارك وتعالى عندما قلت سبحان الله، وتكبر الله عندما تقول الله أكبر، وتحمد الله وتثني عليه فهو أهل الثناء عندما تقول الحمد لله، وهكذا. وتمجد الله سبحانه وتعالى وتذكره بأعظم ما أمرنا أن نذكره به، وهو أن تقول لا إله إلا الله، وهكذا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وقد ختم بها الإمام البخاري كتابه الصحيح. هنا نلاحظ بأن ذكر الله تبارك وتعالى ورد في قلب آيات الصيام، لما قال الله تبارك وتعالى ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم. سبحان الله، ذكر لنا بأن شهر رمضان هو شهر
الصيام وشهر القرآن، ووصف هذا بأنه شهر هداية، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. إذا أنت مهتدي بالقرآن الكريم ولكنك في ذات الوقت أيضا مكبر الله، كأنما سبحان الله عندما استندت إلى الله جل جلاله واستندت إلى هداياته، فلا شيء أعظم من هذا الذي اهتدى بالله مهما كان، مهما امتلك الناس من علوم ومهما امتلكوا من معارف ومهما سيطروا على كثير من أدوات العلم، لكن إن لم تكن هذه الأدوات العلمية اهتدت بهم لأن توصلهم إلى الله ووقفت بهم عند ظواهر العلوم، فإنهم لن تكون هدايتهم هداية تامة. الهداية التامة التي يكبر الإنسان فيها لله هو العلم المؤدي إلى الله، العلم الذي يكون آية على الله، دال على الله، علامة على الله. العلم سواء كان علما منقولا أو كان علما تجريبيا أو كان علما معقولا، فإن كل هذه العلوم إن لم تؤدي بك إلى الله وإلى خشية الله وإلى الخوف من الله فإنك ما فعلت شيء. ولذلك في هذا الشهر المبارك علينا كذلك أن نستحضر معاني الذكر بكل ما تعني هذه الكلمة، أن نذكر الله تبارك وتعالى في أحوالنا كلها. ومن أعظم أنواع الذكر كما قلت هي موضوع تلاوة القرآن الكريم والصلاة، لأن الله سبحانه وتعالى أدرج الصلاة في باب الذكر، عندما قال الله سبحانه وتعالى لموسى عليه السلام: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري، فكأنما أنت تقيم الصلاة ذاكرا لله سبحانه. وقال أيضا: ولذكر الله أكبر، قال إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر، أي ما فيها من ذكر الله تبارك وتعالى أعظم بكثير مما فيها من أمور أخرى. إذا نحن في هذا الشهر من خلال الصلوات، من خلال تلاوة القرآن، من خلال التسبيح والتهليل والتحميد، من خلال الاستحضار الكلي لمعية الله سبحانه وتعالى وخشية الله، تزول الغفلة. والله عز وجل قال لنا: ولا تكن من الغافلين. أمرنا الله أن لا نغفل عنه. كيف نغفل عنه جل جلاله وهو الخالق، هو المحيي، هو المميت، هو المدبر، هو الذي يعطينا كل ما نحن فيه، ثم نغفل عنه والعياذ بالله. إذن شهر رمضان هو شهر الحضور، شهر الذكر، شهر التسبيح والتهليل المستمر الذي لا ينقطع. ويفترض أن تكون المدرسة الرمضانية تؤدي بالإنسان بعد ذلك إلى أن يكون ذاكرا في سائر حياته، ولتكبروا الله على ما هداكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر عظيم قد تسامى قدره وعلى رباه تنزل